السلام عليكم يا أهلا وسهلا. اليوم ماسكة سوالف. أرجوك إذا أنت شفت المقطع كامل وتشعر بأنك اقتنعت في الكلام اللي أنا بقوله لك، أتمنى من كل قلبي أنك ترسل لأحد منكم بياكلها في حياته، وعشان ما يبلش ويتورط يمكن يقتنع وتتغير أفكاره ويسوي الشيء الأفضل والأنسب بالنسبة له. بسم الله نبدأ. أول شيء 1000 مليون تريليون مبروك لحبيبنا فراس بقنة. اللي يدري واللي ما يدري هو تزوج تقريبا قبل شهر ونص. زواجه كأنه كب موية باردة على قلبي صراحة. انبسطت كثير، مو عشان أتزوج وعشانه يتوافق معي في نفس الفكرة اللي سبق طرحتها في السناب شات وانتشر المقطع في اليوتيوب وفي التويتر. وكثير ناس إما كان معارض أو مؤيد، وغالبا اللي ذاق مرارة هذا الشيء كان مؤيد يقول يا ليتني سويت الشيء اللي انت قاعد تتكلم عنه. قررت أرجع وأعيد الفيديو بطريقة مرتبة أكثر، ممكن يفيد أشخاص كثير يحتاجون أحد يقنعهم زيادة في أنه يغيرون وجهة نظرهم لمصلحتهم هم. حنا ما احنا مستفيدين شيء بالنهاية. إذا زانت الأمور عنده فهو المستفيد، وإذا ما زانت فهو الخسران، ما لنا دخل. كلكم تعرفون فراس بقنة شخص ما شاء الله تبارك الله معروف، عنده بزنسه الخاص، مقتدر ماديا، يقدر يسوي أكبر زواج تتوقعه. أبوه دكتور معروف ويعتبر من أشهر وأمهر الدكاترة عندنا في السعودية في تخصص معين، يعني يقدر يسوي زواج بس لو قبيلته الحالة أو عائلته حضر 3000 رجال وكلهم يحبونه لأنه يمثلهم. مع ذلك هو سوى زواج صغير في بيتهم. أدري يمكن تقول بيتهم كبير، ما لها دخل. أنا أتكلم فراس ما دعا أكثر من 50 شخص، يمكن 50 بعد كثير، أتوقع 40 شخص. مو هذا موضوعنا. أنا بتكلم اليوم عن الزواج العام والزواج الخاص، وش الفرق بينهم وليش هذا وليش هذا. الزواج العام هو الزواج ذو الدعوات المفتوحة اللي تعزم كل من هب ودب أو أكبر عدد من الناس. والزواج الخاص أو خلنا نقول الزواج المختصر هو اللي دعوات خاصة تدعوهم بأسمائهم وعدد معين. إذا قررت أنك تتزوج لازم تسأل نفسك 3 أسئلة. 1، وش الهدف من الزواج؟ 2، من اللي بيستفيد من الزواج؟ 3، وين المتعة الحقيقية في الزواج؟ هذه 3 أسئلة إذا قدرت تجاوب عليها بينك وبين نفسك بشكل منطقي، تراك وصلت لقرار مهم جدا يهم حياتك. أول سؤال، وش الهدف من الزواج؟ الجواب يعتمد عليك أنت. هل أنت متزوج عشان تعزم الناس ويجتمعون ويفرحون فيك وتعيش هذه اللحظات ومن بكرة ينتهي الموضوع وخلاص ما عليك وش اللي بعدها؟ أو أنت متزوج عشان مستقبل، زوجة، أولاد، استقرار، حياة، عائلة؟ بالغالب بيكون الجواب الثاني، إنه أنت متزوج عشان عائلة، وكلنا أصلا بيقول لك هذا الكلام، أنا متزوج عشان استقرار وعائلة وأولاد. خلينا نقول إنه أغلب الناس بيجاوبون الجواب الثاني، إنه إحنا متزوجين عشان استقرار وأولاد وزوجة وحياة حلوة. الاستقرار والحياة الزوجية وتربية الأبناء تحتاج مصاريف، مهي ببلاش، والمصاريف هذه أحيانا تضغط الأغنياء، الناس اللي عندهم قدرة مادية ورواتب عالية، فما بالك في واحد على قد حاله. فليش أنت تاخذ هذا الضغط حق حياة طويلة وتحطه في ليلة واحدة؟ وعلى فكرة في إحصائيات كثيرة تقول أنه أكثر أسباب الطلاق هي مشاكل مادية. الزوج ما قدر يصرف على الزوجة وعلى الأبناء فصارت بينهم مشاكل لحد ما تفرقوا. ليش ما قدر يصرف؟ لأن عليه ديون. وش الديون؟ ديون أول ليلة. خل نروح السؤال الثاني، من المستفيد الأول من الزواج؟ أنت لحالك، إما مستفيد أو خسران. الناس ما لها دخل فيك، حتى إخوانك ما لهم دخل فيك، أمك أبوك ما لهم دخل فيك. أنت مستفيد، أنت خسران. واحد منهم راح تكون. نعم ممكن يحضرون زواجك 1000 شخص، 2000، 3000، ويصورونك ويطيرون فيك ويشيلونك على الأرض اللي أنت تمشي عليها ويزمونك ويرفعونك فوق ويزفونك على أفخم السيارات اللي ما هي بلك، ويعطرونك ويزينونك ويهتمون فيك لين تدخل على شريكة الحياة زوجتك. بس يروحون للبيت ينامون، يقومون ينسونك. لا تتوقع أنهم يقعدون يتأملون وش سوي فلان الحين، أوه والله البارح استانسنا، ثم يقعدون بعدها بشهر، أوه والله قبل شهر حضرنا زواج استانسنا. لا تتوقع كذا، فعليا راح ينسونك. يمكن حتى ما يدرون أنت وين بتسافر شهر عسل. الغريب أنه فيه كثير من الحضور راح ينتقدك، والله عشاهم بارد، زواجهم كان بارد، إزعاج، شفت الأطفال شلون كانوا يركضون بالقاعة، يتنقدون الناس. والله العظيم الناس ما يعجبها شيء، لا تحاول ترضيها. أكثر ناس المفروض يفرحون في زواجك أو الناس اللي هم راح يفرحون بزواجك أصلا
هم أقرب الناس لك، أبوك، أمك، إخوانك، خواتك، وإذا في أحد بيجي بعدهم تراهم أقاربك اللي هم عيال عمك عيال خوالك. بعض الناس بيقول يا محمد ترى أبو زوجتي هو اللي ضغط علي أسوي زواج كبير. أنا أقول مع كل احترامي لك إن أبو زوجتك هذا رجل متخلف، وأصلا هو ماخذك على طمع ولا يبغاك تستر على بنته، وهذا ترى هو أول واحد بكرة لو ما تقدر تصرف على بنته جاء أخذها منك وقال طلق بنتي لأنك ما قدرت تصرف عليها. تدري ليش؟ لأنه هذا تفكيره مادي. أدري أن أبو زوجتك مع كل احترامي يعني يمكن تزعل علي وتقول احترم نفسك، هذا أبو زوجتي. حبيبي أبو زوجتك ضغط عليك. أبو زوجتك لو عنده حب كبير لبنته كان كل همه أصبح كيف يستر عليها. وأفضل الآباء هو اللي يقول لك أنا مالي دخل، سوي اللي أنت تبغاه، أنا ترى أعطيتك بنتي عشان تستر عليها وتعاملها معاملة زينة. إذا أنت رجال عندك قدرة مادية وتبي تعيش بنتي عيشة زينة حتى لو تسوي زواج كبير، سوي زواج كبير. أما إذا أنت رجال على قد حاله، وأتوقع أنه أغلب الآباء يعرف عن مادية اللي جاي يتزوج بنته، فالأفضل إذا أنت تشوف زوج بنتك واحد راتبه بسيط لا تضغط عليه يا أخي. يا أخي هذه بنتك يا أخي وهذا زوجها، بيجيك بكرة أحفاد، حياة هنية، ودك إن بنتك تكون أسعد الناس. ليش تفكر بليلة واحدة وتفشخر يعني إني بنتي تزوجت، هذا عرس كبير عازم الناس، شوفوا بنتي أخذها رجال. خل نروح للسؤال الثالث، وين المتعة الحقيقية في الزواج؟ هل هو في هذه الليلة الكبيرة اللي تكون متناقز فيها ولابس لك شماغ على طول مرزامة، أو في الحياة المستقبلية؟ الحياة الزوجية بتكون واحدة من اثنين، إما حياة تعيسة من أولها أو حياة هنية من أولها. والحياة الهنية تجي من عدة أمور، واحدة منها هي التفاهم، الرضا، القناعة، التجاوز عن بعض الأخطاء، يعني الواحد ما يكون حريص أنه يصيد أخطاء على الثاني، أيضا ما حد يضغط على الثاني ماديا أو اجتماعيا أو حتى عمليا. ففعليا الشيء اللي أنت لازم تفكر فيه وتحسب له 1000 حساب هو الشيء اللي أنت بتتهنى فيه أكثر، اللي هي الحياة الطويلة حقت الزواج. أما الحياة حقت أبو ليلة هذه لا تحاول تفكر فيها كثير ولا تخليها تضغط عليك بعدها. يعني لما تصرف عليها كم هائل من المال وتعيش تحت ضغط نفسي بأنك تشيل هم الناس، هل هم تعشوا، هل الزواج كان حلو ومرتب ولا كانت في مشاكل، والصار على قاعة النساء هل هي فيها أشياء خطأ أو فيها أشياء صح. تدرون وش أكثر شيء زعلني؟ لما يجيك واحد يجيبها من زاوية الدين، ما لقى مدخل إلا مدخل الدين، يقول لك ترى الرسول صلى الله عليه وسلم وصى بالزواج العام ودعوة الناس. يا حبيبي أقسم بالله لو تروح وتقرأ كيف كان الزواج بعهد الرسول صلى الله عليه وسلم وفي عهد الصحابة، والله أن تستحي على وجهك، والله أن تستحي ما سويت زواجك، والله أن تقنع بالقليل، يمكن حتى ما تسوي ولا حتى حفلة. أنا أتمنى أنك تروح تقرأ لو نص ساعة بس كيف كان الزواج في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم يوصي يقول أعظم النساء بركة أيسرهن مؤونة. أبيك تتأكد من حاجة، أني أنا ماني بجاي هنا عشان أفرض عليك وجهة نظري، أنا تراي طارح وجهة نظري في مكان خاص فيني، أنت تبغى تأخذها خذها، ما تبغى تأخذها خليها وسوي اللي أنت تبغاه، بالنهاية هذه حياتك وعسى الله يوفقك، وأنا من حقي أني أطرح أفكاري أو وجهة نظري في مكان خاص فيني ولا أفرض عليك. ولكن أبغاك فعليا تقعد بينك وبين نفسك وتكتب كل شيء وتفكر في كل شيء، لأن الموضوع يتعلق في حياة زوجية. أنا ماني مستشار أسري ولا مستشار زواجات، ولكن أنا أقيس هذا الشيء بناء على تجربتي وتجربة ناس كثير حولي. والله العظيم أني أعرف ناس تزوجوا كل الناس يسولفون في زواجهم من كثر ما هو فخم وكل شيء فيه زين، ولكن والله إن هذا الزوج أو هذا العريس بعد 3 أسابيع بعد ما رجع من شهر العسل داق على أقرب الناس له يبغى سلف، فلوسه قضت، أو بالأصح هو من الأساس ما عنده فلوس، كل شيء كان دين. بعض الناس بدون ديون يلا تمشي حياتهم الزوجية لأنها تحتاج مصاريف، فبالك في اللي راح تدين وضغط على نفسه. الله يوفقنا وياكم جميعا ويكتب لنا ويكتب لكم الخير ويرزقنا وياكم الذرية الصالحة، وأتمنى لك زواج سعيد إذا أنت ما عرست، أما إذا أنت معرس عسى الله يوفق ويرزقك الذرية الصالحة. شوفكم على خير وفي أمان الله.